औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल-वहदतुर राबिअता अशरा 14th यूनिट अल-हज्ज वल उम्रा अज-उम्रा अद-दर्सुस्सानी वल इशरून बअदल मिया तदरीबुस्सालिस तबादल अस्सुआल वल जवाब मा ज़मीलिक कमा फिल मिसाल अल-मिसाल तालिबुल अव्वल कम शौतन तुफ्ता how many times or how many rounds did you do tawaf tuftu sabata ashwat I did tawaf 7 rounds, or you can say 7 times. Anybody read the example? Okay. كم شوطا تفتى تفتو 7 الأشواط. I will ask you the كم question and you will answer me according to the picture. Kam Okay. kam shautan saita. سعيت 7 أشواط. Kam sauban ishtaraita. اشتريت 10 أثواب. Kam kitaban qara'ta. قرأت 6 كتاب. كتب. Kutubin. Now كتب. you will ask the question. Okay. Okay. كم كم صليت يصلي تصلي. Wrong question. Wrong question. آه. آه. كم كم Listen carefully. كم Yes. Kam solatan. We need to use the singular of this word with kam. Okay. Kam Okay. solatan salaita. How many prayers did you pray? Okay. كم صلاة صليت. The answer is sallaitu khamsa salawat. Next. Okay. Yeah. آه. كم وجبات أكلت. You need to say kam wajbatan akalta. كم وجبة أكلت. Akaltu salasa wajabat. كم حصص درست. Wrong. We need to use singular word with the word kam. Always. اوكي. كم حصة. Hisatan. Kam hisatan حصة. كم darasta. حصة درست. كم حصة درست. Daras درسها. Yes. darastu arba'a hisasin. درست 4 حصص. اوكي. You need to repeat. التدريب. التدريب. كم شوطا سعيت؟ كم شوطا سعيد. سعيت 7 أشواط. سعيت 7 أشواط. كم ثوبا اشتريت؟ كم ثوبا اشتريت. اشتريت 10 أثواب. اشتريت 10 أثواب. كم كتابا قرأت؟ كم كتابا قرأت. قرأت 6 كتب. قرأت 6 كتب. كم صلاة صليت؟ كم صلاة صليت. صليت 5 صلوات. صليت 5 صلوات.
كم وجبة أكلت؟ كم وجبة أكلت؟ أكلت 3 وجبات. أكلت 3 وجبات. كم حصة درست؟ كم حصة درست؟ درست 4 حصص. درست 4 حصص. التدريب الرابع fourth exercise هاتي جملا كما في المثال. Bring sentences like in the example. صلى he prayed ركع صليت ركعتين I prayed 2 ركع. Read the example. يا صليت ركعة. ركعتين صليت ركعتين. قرأت كتابا. كتابين 2 books. أوكي. قرأ قرأ كتابا. Wrong. كتابين. Listen carefully. قرأت كتابين. قرأت كتابين. عملت يومين. عملت عملت يومين. فقدت عقيبة. عقيبتين. فقدت عقيبتين. أكلت سمكتين. قضى ليلتين. قضيت قضيت ليلتين. درست حصتين. التدريب الرابع. التدريب الرابع. هات جملا كما في المثال. هاتي جملا كما في المثال. المثال: المثال: صليت ركعتين. صليت ركعتين. التدريب: التدريب: قرأت كتابين. قرأت كتابين. عملت يومين. عملت يومين. فقدت حقيبتين. فقدت حقيبتين. أكلت سمكتين. أكلت سمكتين. قضيت ليلتين. قضيت ليلتين. درست حصتين. درست حصتين. التدريب الخامس متى وصلت إلى المسجد الحرام. When did you reach Masjid al-Haram? Or when did you arrive? وصلت بعد العصر. I arrived after Asr. Read the example. أوكي. متى وصلت إلى وصلت متى وصلت إلى المكة؟ وصلت بعد بعد المغرب. متى متى وصلت
إلى وصلت المدينة. متى وصلت إلى المدينة؟ وصلت إلى المدينة بعد الفجر. متى وصلت إلى المزدلفة؟ وصلت بعد غروب الشمس. متى وصلت إلى عرفة؟ وصلت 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 بعد شروق الشمس. متى وصلت إلى منى؟ وصلت بعد الظهر. متى وصلت إلى المسجد النبوي؟ وصلت بعد العشاء. آتي جملا كما في المثال. Bring sentences like in text. Repeat. التدريب الخامس. التدريب الخامس. تبادل السؤال والجواب مع زميلك تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. كما في المثال. المثال: المثال: متى وصلت إلى المسجد الحرام؟ متى وصلت إلى المسجد الحرام؟ وصلت بعد العصر. وصلت بعد العصر. التدريب: التدريب: متى وصلت إلى مكة؟ متى وصلت إلى مكة؟ Without alif lam مكة. متى وصلت إلى مكة؟ متى وصلت إلى مكة؟ وصلت بعد المغرب. وصلت بعد المغرب. متى وصلت إلى المدينة؟ متى وصلت إلى المدينة؟ وصلت بعد الفجر. وصلت بعد الفجر. متى وصلت إلى مزدلفة؟ متى وصلت إلى مزدلفة؟ وصلت بعد غروب الشمس. وصلت بعد غروب الشمس. متى وصلت إلى عرفة؟ متى وصلت إلى عرفة؟ وصلت بعد شروق الشمس. وصلت بعد شروق الشمس. متى وصلت إلى منى؟ متى وصلت إلى منى؟ وصلت بعد الظهر. وصلت بعد الظهر. متى وصلت إلى المسجد النبوي؟ متى وصلت إلى مسجد النبوي؟ وصلت بعد العشاء. وصلت بعد العشاء. يطوف. He is doing tawaf. إثنى عشر. نطوف في اليوم الثاني عشر. We do tawaf on the 12th day. Read this example. نطوف في يوم الثاني عشر. Now make similar sentence here. Okay. This is a يدرس. يدرس. نطوف. He He's studying. Can we use this نطوف
No, you need to No. make the Okay. sentence. We study on the 11th day. Okay. نحن يدرس يدرس في اليوم 11. So yadrusu mean he studies. We study. Okay. Nadrusu. So yeah. So we say like نحن يد ندرس Listen carefully. اوكي. نحن ندرس في اليوم 11. هادي عشرة. 11. 11. ندرس في اليوم 11. ندرس. اوكي. نعمل في يوم 14. رابع عشرة في اليوم الرابع عشرة. 14. نعمل في يوم 14. أذهب في يوم 15. نذهب في اليوم 15. نذهب في يوم 15. نحضر في يوم 16. نحضر في اليوم 16. نحضر في يوم 16. نغادر في يوم 17. سابعي. 17. نصل في يوم 18. نصل 18. في يوم 18. نصل في يوم في اليوم 18. ثامني. 18. التدريب السادس. التدريب السادس. هات جملا كما في المثال. هات جملا كما في المثال. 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 يطوف في اليوم 12. يطوف في اليوم 12. التدريب. التدريب. يدرس في اليوم 13. يدرس في يوم 13. يعمل في اليوم 14. يعمل في يوم 14. يذهب في اليوم 15.
يذهب في يوم 15. يحضر في اليوم 16. يحضر في يوم 16. يغادر في اليوم 17. يغادر في يوم 17. يصل في اليوم 18. يصل في يوم 18. الوحدة الرابعة عشرة. الوحدة الرابعة عشرة. الحج والعمرة. الحج والعمرة. الدرس 23 بعد 100. الدرس 23 بعد 100. الأصوات وفهم المسموع. الأصوات مسموعة. ولن وأعد. الأصوات. أولا الأصوات. التدريب الأول. التدريب الأول. استمع وأعد. استمع وأعد. إبراهيم. إبراهيم. سليم. سليم. جميل. جميل. تقضي. تقضي. نرمي. نرمي. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا طالب. أنا طالب. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا طالب. أنا طالب. أنا لست طالبا. أنا لست طالبا. I am not a student. I am not a student. I am not أنا a لست doctor. طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. I am not a doctor. I am not. أنا لست طالب. أنا لست طالبا. أنا طالبا. I am a student. أنا طالب. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. I have a green book. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. لدينا كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. أنا طالب. أنا طالب.
I am a student. أنا طالب. أنا لست طالبا. أنا لست طالبا. أنا لست طالبا. لدي كتاب أخضر. أنا لست طالب. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. I have a yellow book. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا لست طالب. أنا لست طالبا. أنا لست طالبا. I have a yellow book. لدي لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أصفر. أسود. أحمر. أزرق. أزرق. أصفر. أخضر. أخضر. أصفر. أصفر. ألبان. كلاب. هم لا يسبحون. هم لا يسبحون. هم لا يسبحون. علم. هو يشرب. هو يشرب. هل هو يأكل تفاحة؟ هل هو يأكل تفاحة؟ البنت تكتب. البنت تكتب. البنت تكتب. هي تشرب. البنت تقرأ. هي تسبح. هي تشرب. هي تشرب. هي طبيب. هي طبيبة. هي طبيبة. المرأة تشرب. هو يسبح. الأولاد يأكلون. هو يسبح. هو يسبح. السيارتان بيضاء. السيارات بيضاء. الطفلة تجري. هو طالب. هو طالب. الأطفال يشربون. المرأة يجري. المرء
الرجل يجري. الرجل يجري. هنا هي سوداء وبيضاء. الكلاب صغيرة. الكلاب صغيرة. الكلاب صغيرة. لدي كتاب أحمر. لدي كتاب أحمر. لديك كتاب أخضر. لديك كتاب أخضر. You have a green book. لدي كتاب أحمر. لدي كتاب أحمر. First. لدي كتاب أحمر. لدي. هل لدي هي لدي كتاب أحمر. لديك كتاب أحمر. لديك كتاب أخضر. أخضر. لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. You have a yellow book. لديك كتاب أحمر. لديك كتاب أحمر. لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. You have a red book. لا. لديك كتاب أحمر. لديك كتاب أحمر. لديك كتاب أخضر. You have a green book. لديك كتاب أخضر. I have لدي a green كتاب book. أحمر. A red book. Green, a red book. I have a, you have a green book. لديك كتاب أخضر. هل أنت طبيب؟ لديك Are you كتاب a doctor? أحمر. لديك كتاب أحمر. You have a red book. لديك كتاب أحمر.